الغاز المكتشف في تركيا، كم عام يكفي تركيا؟ وزير الطاقة التركي يجيب على هذا السؤال. وفي خبرنا الثاني، مع ارتفاع العدوى الفيروسية المنتشرة بين الأطفال، وكالة الأناضول تنشر 10 نصائح هامة جدا لأحد الأطباء بخصوص هذه العدوى الفيروسية وكيفية التخلص منها وكيفية علاجها. السلام عليكم، حياكم الله مشاهدينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم بهذا الفيديو. صرح وزير الطاقة والموارد الطبيعية التركي فاتح دونماز أن الاحتياطات المؤكدة من الغاز المكتشفة بالبحر الأسود قادرة على تغطية حاجة سكان تركيا من الغاز لمدة 33 عام. وقال الرئيس التركي رجب طيب أردوغان: اكتشفنا 58 مليار متر مكعب جديد من الغاز في البحر الأسود، وارتفاع العائدات إلى تريليون دولار. ونقلت وكالة الأناضول عن تصريح دونماز قوله: تبلغ الاحتياطات المؤكدة للغاز الطبيعي في حقل سقاريا في الجزء التركي من البحر الأسود إلى 710 مليارات متر مكعب، أي الحجم الذي يغطي احتياجات سكان تركيا لمدة 33 عام. هذا وأضاف أنه تم تحديد الهدف للوصول إلى الحد الأقصى لمستوى استخراج الغاز في البحر الأسود في غضون 4 سنوات، مما سيسمح لتركيا بخفض استيراد الغاز بنسبة 30%. هذا بالنسبة لآخر التصريحات الخاصة بالغاز المكتشف في تركيا مشاهدينا الكرام، وكم عام سوف يكفي تركيا. ننتقل مشاهدينا الكرام إلى خبرنا الثاني. مع انتشار عدوى فيروسية حاليا بين الأطفال، سعال وقريب، وكالة الأناضول تنشر 10 نصائح ذهبية لأحد الأطباء بخصوص هذه العدوى. جاء في هذا المقال: مع ارتفاع العدوى الفيروسية المنتشرة بين الأطفال في الشتاء الحالي، طبيب الأطفال أحمد أبو الكاس يقدم عبر الأناضول مجموعة نصائح للأهالي. 1. انتهاج سبل الوقاية التقليدية باستخدام الكمامة خصوصا في المدارس التي تنتشر فيها العدوى. 2. النوم المبكر والتغذية السليمة، وضرورة تناول الأطفال في الشتاء فيتامين د. 3. أخذ العلاجات المناسبة مبكرا، يعني في بداية المرض. 4. علاج الأعراض الجانبية لكوفيد وبقية الفيروسات التي ليس لها علاج. طبعا الأمراض الفيروسية ليس لها علاج، وإنما لها أدوية تخفف من أعراض هذه الأمراض، ويكون ذلك من خلال خفض الحرارة واحتواء السعال والأعراض الناجمة عن الفيروس. 5. تناول السوائل لمكافحة السعال عند الأطفال، مثلا حساء الدجاج، وينصح بالابتعاد عن الأدوية التي تمنع السعال. 6. التنظيف المستمر للأنف ضروري للأطفال، إذ من المهم أن تكون فتحتي الأنف مفتوحة لتمنع نزول البلغم إلى الرئتين. 7. تجنب المضادات الحيوية لأنها لا تؤثر في الفيروسات. طبعا السوريين كتير بيصروا وقت اللي بيدخلوا على الدكتور أو وقت اللي بيتجهوا إلى المشافي التركية أو المستوصفات السورية للحصول على دواء الالتهاب، وهو خطأ كبير جدا. 8. إعطاء الطفل راحة من المدرسة عند ارتفاع درجة حرارته. 9. الابتعاد عن أدوية تحفيز المناعة، فهي مفيدة فقط في فترة المرض. 10. أخذ المعلومة الصحية من المصادر الطبية وتجنب استشارات غير المختصين. هذه النصائح مشاهدينا الكرام التي قدمها الطبيب وقامت بنشرها وكالة الأناضول، وهي مهمة جدا للسيطرة على المرض المنتشر حاليا عند الأطفال ويؤثر كثيرا على الكبار. هذا كان أهم ما لدينا مشاهدينا الكرام بهذا الفيديو، أتمنى أن ينال إعجابكم. أترككم بأمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.